كوكب الصين المجنون ما قدوش انه يدير livraison عن طريق الدراجات الناريه، الدراجات الهوائيه، عن طريق ال trottinettes، عن طريق السيارات. المهم الارض ما قدتهمش، قالوا اش نديروا؟ ما نديروا، نبداو نليفريو من السماء. داكشي علاش في هاد story هادي غتشوفوا معايا livraison ديال واحد la commande اللي درتها en ligne تاع واحد القهوة واللي غادي توصلني عن طريق طائره ديال الدرون. ها la commande ديالنا وصلات، في امان الله. الله يعطيك الصحة. الطيارة 6745، النوامر الاخرين ديال التليفون. ها هي la commande ديالنا، دايرين لك هاد اللعيبة هادي هكا باش تكون ساهله تجبدها. كتحطها هنايا، من بعد كتحل. ملي كتهز la commande كيقول لك الكرتونه ردها لبلاصه، يعني حطها هنايا، هنا كتعاود تستعمل، طويها بحال هكذا وتردها هنايا. ها هو وصل في صحة. خليو لي في les commentaires الخوت التعاليق ديالكم والاراء ديالكم، كيفاش جاتكم هذه التجربة هذه. في la Chine الا ما لقيتيش مع من تهضر، بغيتي شي واحد تفرفش معاه، ما عندكش اصدقاء، عرف بان اشارات المرور راه في الخدمه، سول على اي حاجة بغيتي، ولكن خاصك تكون كتعرف الشينويه، وانا كنعرف كلمة وحده هي اللي غادي نقول. والمهم بغيت نوريكم الفكره. انت قرب قرب. تحت شوية. لولو طونسيو. انتم ملي كتقول لها السلام ديالهم، من بعد كتخرج لك هاد l'écran هادي، تقدر تسولها على طواليت فين جات، تسولها الجو كي داير اليوم، تسولها اش من طوبيس كتسنى، تسولها شحال في الساعه، اي حاجة بغيتي وكتجاوب. وهذه اشارات المرور. انت في الصين فلا تستغرب. شوفوا معايا التكنولوجيا، شوف انتم الخوت، طاكسي بدون سائق جا في البلاصة اللي درت بالضبط. انتم الشيفور ما كاينش. 79 84. عاد انتم كيتحل الباب اوتوماتيك. السلام عليكم الشيفور اللي ما كاينش. دابا واش هذا العجب ولا ماشي العجب الخوت؟ ها دخلت عليكم دابا، قولوا لي واش هذا العجب ولا ماشي العجب. طلع مع راسك مرتاح. واش الشينوا كيتعجبوا؟ والله الا الشينوا دايزين. ماشي كلشي عارف هاد القضية هادو، راه انا كنبش. ما تهضر معاه ما يهضر معاك ما والو. l'application كتحط فيها المسائل، كتخلص en ligne، توكل على الله. عندك l'écran هنايا، بغيتي موسيقى على اساس كنفهم زعما. المهم موسيقى، تفرج، تقرا كتاب، كلشي ببساطة الخوت بلا شيفور. شفتم؟ هنا دايرين فين تشارجي التليفون، هادو les sorties USB. الخوت غادي ناخذ دابا واحد القرعة الماء من supermarché في الصين، وغادي نوريكم كيفاش الخلاص في الصين. الا خرجتي من داركم نسيتي الفلوس، نسيتي تليفونك، ما عندكش carte bancaire، ماشي مشكل، في الصين تقدر تشري واخا ما هز معاك حتى شي حاجة. دابا غندخلوا لل supermarché الخوت، غادي ندخلوا غادي نوريكم كيفاش. خليكم معايا. غناخذوا مثلا، ناخذوا هذا ال ice tea، هذا غادي ناخذوه. لا هانتوما الخوت شوفوا معايا، صافي هي دازت. Thank you. Bye bye. صافي وحنا شرينا ال ice tea ديالنا غير باليد. جيب معاك غير يديك الا كنتي خارج في الصين عندك تنساها، الفلوس، ال cash، ال credit card، داكشي كلشي ما خدامش، غير بيديك. واش عمرك سمعتي بواحد القبيلة في الصين اللي النساء ديالها عندهم اطول شعر في العالم واللي داخلين الكتاب غينيس للارقام القياسية؟ المتوسط ديال طول الشعر بين متر وسبعين وجوج متر وعشرة سنتيم. خليك معايا وغتعرف شكون هما قبائل لياو. ها؟ تعال هنا. 进去点呢。 让下就那个吧。可以了。 عجيب، لا عجيب. واحد النوع ديال المساج الا ما شفتيه بعينيك ما غاديش تيق واش كاين. Apa kabar? Baik, dari Indonesia. Indonesia. Merdeka, merdeka. Maroko. Waalaikumsalam. Can I touch? Can I touch? Ah, ما بعرفش. Yes. Thank you.